لاني جاي لك من المستقبل فبقول لك افكارك وعاداتك وعلاقاتك، الثلاث حاجات دول مسؤولين عن جوده حياتك وجوده مستقبلك. عشان انا مريت زيك بالمرحله دي، فانا عارف ان الفتره دي تعتبر وحل للعلاقات السامه اللي في الدنيا كلها. ليه؟ لانك تفتقد للخبره. انت باختصار مقياسك للعلاقات اي حد معاك في المدرسه، في الدرس، في الجامعه، بيلعب كوره، اي شيء ما بينكم مشترك هو بيعتبره صاحبك. ده انت لو لقيت حد انت بتلعب طاوله وحد بيلعب طاوله معاك هتصاحبه عادي. فده للاسف راجع لعدم الخبره. طب ايه المقياس الصح لاختيار علاقات صحيه تفيدني، وفي نفس الوقت يكون لصديق بجد بحقه حقيقي، وفي نفس الوقت يكون افضل على حياتي، تاثيره افضل على حياتي؟ عشان تميز وتختار علاقات كويسه وصح لازم يكون في مقياس. وبصراحه انا ما لقيتش مقياس يشرح وجهه نظري زي نظريه اسمها نظريه مايكل انجلو افكت. طب ايه نظريه مايكل انجلو افكت؟ النظريه دي بتقول العلاقات الصحيه هي اللي بتساعدك توصل للنسخه اللي نفسك توصل لها، يعني تظهر وتخرج منك افضل نسخه منك، النسخه البرايم منك. وحتى شبهوها زي النحات اللي لما بيجي ينحت تمثال بيقعد يشيل الزوايد يشيل زوايد يشيل زوايد لحد ما يظهر اجمل ما في التمثال، يظهره كده، يظهر جماله، يقعد يشيل الزوايد. هي دي، هو ده الطرف التاني او الشرط ان يكون معاك حد في علاقه صديق ليك، او ان هو يشيل الوحش منك ويظهر الحلو فيك ويشجعك فيه. طب ايه بقى اللي ممكن يبوظ النظريه دي؟ العلاقات السامه، العلاقات الغلط. دي بقى بتشوهك وتبعدك عن نفسك وتبعدك عن اهدافك وبتخليك تايه في الحياه. وللاسف في الفتره دي انت ما بتبقاش عارف ان مش كل العلاقات هتساعدك توصل للنسخه الافضل منك. في علاقات من ظاهريا هو جدع وحبيبي واخويا وبنروح هنا ونيجي هنا، ولكن في الاساس هو بيضللك من غير حتى ما هو يعرف. ازاي بقى اتعامل مع العلاقات التوكسيك والسامه دي في الفتره دي، وازاي ابتعد عنهم؟ طيب في الاول احنا عايزين نتعرف على العلاقات دي، يعني ايه النوعيات اللي انت ممكن تقابلها في السن ده تدمر لك حياتك، حقيقي تدمر لك. يعني انا النوع الاول اللي انا احكي عنه ده انا بعتبره طاعون او كانسر العلاقات بتاع العصر ده، وهو الانرجي فامباير، مصاص الطاقه. ده شخص وظيفته ان يسوي كل حاجه في وشك، اي حاجه هتعملها يتريق عليها ويسخر منها ويقلل منها. لو قررت تلعب مزيكا مثلا تلاقيه يقول لك يا عم انت فاضل الكلام ده، بتدفع فلوس في آلة وتضيع وقتك. يعني انت عايز تطلع ايه في الاخر؟ يعني عايز تلف في الافراح وتبقى آلاتي ويقول نكت سخيفه، حرفيا دم امه واقف، ما حدش بيضحك على الافات بتاعته غيره هو. مثلا لو انت مثلا قررتي تبداي شغل اونلاين، اي كوميرس، وتعملي جروب وتعملي بيج وتبداي تعملي براندنج وتبداي تشتغلي وتجيبي بضاعه وتبيعيها والكلام ده، هتقعد بقى تمسكك ايه اللي انت عاملاه ده انت فاكره ان ده بيزنس؟ الجروب اللي انت عاملاه عليه 500 واحد ده وعماله تشيري وتقول لنا شيروا، هو ده البيزنس؟ يا بنتي انا خايفه عليكي، خايفه تخسري فلوسك. انا جربت الموضوع ده، اقول لك انا اعرف ناس كتير خسرت فلوسها. هي كل شغلتها انها تحبط الناس. ده الانرجي فامباير، شخص بتقعد معاه بيسحب كل طاقتك، والموضوع ده بقى بيتكرر في كل حاجه. هو شخص باختصار تشاؤمي طول الوقت، زي الديك بيصيح من غير ما يوقف، شكاوي وصياح، كرهك في كل حاجه حواليك، بيشتكي من اهله والظروف والدراسه والحظ، بيشتكي من كل حاجه حرفيا، لدرجه ان احيانا بجد زي ما بقول لكم انا كنت بتمنى ان ما يكونش عندي ودن عشان ما اسمعش الصياح الناس دي. حتى يمكن دلوقتي وانت بتسمعني جه في بالك حد معين في دماغك، ولو حصل كده فدي مش صدفه، انت لازم تقطع علاقتك بيه، يعني توقف الفيديو تروح تقطع علاقتك بيه وترجع تاني. تاني شخصيه هي الشخصيه التايهه، اللي هو انا تايه وانت كمان لازم تكون تايه زيي، وحياته كلها تسويف، يتكلم كتير ما بيعملش اي حاجه، حريص طول الوقت انك تكون معاه على القهوه، واقف عند الكشك، واقف على الناصيه، ساندين على العربيه، ما بتعملوش اي حاجه، بتلعبوا بلاي ستيشن. عارف، هي دي مواصفات حياته. ده شخص قائم على التسويف، وللاسف خطورته في انه هو بيخليك تكتسب هذه الصفه، صفه التسويف، ودي صفه بتخرب حياه اي حد ناجح. طب السؤال بقى، لو انا عندي اصحاب توكسيك ازاي اتعامل معاهم؟ يعني ازاي اتعامل مع سخريتهم لما باجي اتكلم عن احلامي، عن اهدافي، عن مخططاتي للمستقبل، عن فكره عايز انفذها؟ الحل الوحيد مفيش غير اجابه واحده: تقطع علاقتك بيهم. صدقني، وهديك مثال واقعي قد ايه الناس دي بتضرك وعمرها ما هتنفعك، ومش هيبقى عليك عيب لو انت قطعت علاقتك بيهم بلا سبب، ومش لازم تذكر السبب. انا هقول لك ليه. مثال، لو انت واصحابك دول قررتوا تطلعوا الجبل، جبل سانت كاترين، انت واصحابك اللي بيتريقوا عليك دول رحتوا الجبل، اول حاجه هتعملوها الطبيعي ايه؟ لو انتوا عايزين تطلعوا قمه الجبل هتدوروا على حد يطلعكم، حد عارف الطريق، حد طلع قمه الجبل دي قبل كده. ده احنا بنسميه الدليل. الناس دي هتلاقيه هناك بيسموه انتوا محتاجين دليل يطلعكم فوق الجبل. يبقى الوحيد اللي يقدر يقرر انتوا تطلعوا ازاي هو الدليل.
هي نفس الفكره. صحابك اللي بتقعد معاهم القهوه وتخرج معاهم كل يوم وتروح البلاي ستيشن، طبيعي لما تحكي ليهم عن خططك ما تلاقيش حد يشجعك، لان هما ما يعرفوش انت رايح فين، ما يعرفوش الطريق اللي انت رحته. فالعيب فيك مش فيهم. لو عايز تتكلم عن اهدافك بجد، اتكلم عن حد سبقك وحققها، هو اللي عارف الطريق، هو دليلك. اما تروح تحكي لناس حياتهم كلها تسويف وما يعرفوش اي حاجه عن الهدف اللي انت عايز توصل له، وتزعل ان هم يتريقوا عليك، لا، العيب فيك انت. مهم قوي في الفتره دي تتعلم. مش اي حد تقعد معاه تحكي فيه عن اهدافك وخططك. اتكلم في الكوره، اتكلم في السياسه، اتكلم في اي حاجه، اسكت. المهم تفهم ان اهدافك وخططك هي شيء، في شيء من الخصوصيه، ما تحكوش لاي حد. تحكيه لو في شخص هيضيف لك، شخص عارف عنك، هيديك نوليدج انت ما تعرفهاش، هيديك نصايح فعلا تفرق معاك، هو ده الشخص اللي انت تحكي له عن اهدافك. باختصار، اي علاقه مش بتقربك من النسخه الافضل منك، فهي بتبعدك عن اهدافك وعن الطريق اللي انت عايز توصل له، اللي هي قمه الجبل. حاول تقرب من الناس اللي هتضيف لك، وتبعد عن الناس اللي ما بتضيفلكش اي شيء، وخصوصا ان كمان فيهم صفات سيئه. وما مش ما تحسش بالذنب لما تصحى الصبح وتقرر ما تعرفهمش تاني، ما تحسش بالذنب مهما قالوا، ما تهتمش باللي بيقولوه، لان صدقني هتمر السنين وهتروح وهتيجي، هتلاقي الناس دي مكانها زي ما هي. ابعد وخد طريق الصح. والفترة دي فعلا حقيقي، يا اما تطلع منها تايه ومش عارف انت رايح فين، يا اما تطلع منها محدد طريقك ورايح ناحية طريق النجاح. فلو عايز تكمل بقى السلسلة دي وتعرف اكتر عن العلاقات والعادات والفلوس، فمضطر تعمل سبسكرايب، وكمان تفعل الجرس. وما كنتش متخيل في يوم من الايام ان انا اقول للناس اعمل سبسكرايب وفعل الجرس، بس انت مضطر تعملهم عشان ان شاء الله تسمع في الفيديوهات الجايه حاجات جديده، حاجات يا رب تكون بتنفعك او بتفرق معاك في حياتك.